السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا بكم كما عودناكم دائما مع اثاث القلاليل ولا اثاث الغرب الجزائري. خوتي احنا الاسعار في متناول الجميع. chambre ما شاء الله، هذه chambre magnifique، ال prix تاعها 5,500,000 بال sommier والكرسي، فيها 10 les motifs. chambre ما شاء الله، وتشوفوا في اللوح chambre ما شاء الله. explorez تعليقات خوتي، مرحبا بكم. اللي عجبته الله يبارك يعاوننا ويدعمنا، واللي ما عجبتوش كثر خيره. Bon، نجوكم الموديل الاول، كاين بزاف les modèles. هذا الموديل 5,500,000. كاين هذه ال blanc ثاني 5,500,000. كاين هذه ال blanc ثاني 5,500,000. كاين الموديل هذا في ال marron 5,500,000. chambre خاوتي كامل بال sommier والكرسي. نجوكم الموديل هذا noir 5,500,000، هو الموديل اللي راهو tendance خاوتي وراهو demandé بزاف. هذا الموديل شباب وما هي سومتو 5,500,000، صدقوني ما هي سومتو خلاص. chambre ما شاء الله، les tables de nuit deux tiroirs، la coiffeuse trois tiroirs، فيها deux 15، تساعد صحاب les bâtiments. ونوريكم موديلات واحد اخرين. عندنا الموديل هذا deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، 10.5. عندنا الموديل هذا pied de gazelle، عندنا فيه deux modèles. هذا الموديل يدير 9,900,000، وعندنا موديل واحد اخر يدير 7 ملايين. نجوكم موديل Oasis ثاني راهو 7,800,000 بال sommier والكرسي. عندنا الموديل هذا في الكلاسيك، حاجة شابه، noir بال blanc ثانيك 8,800,000 بال sommier والكرسي. عندنا هذا الموديل ثانيك، موديل جديد راهو tendance، 7,300,000 بال sommier والكرسي، مرفودة على الأرض، حاجة ما شاء الله. عندنا تاع الفراشة marron 8,800,000 بال sommier والكرسي، وال blanc تاعها هاي وين 8,800,000 بال sommier والكرسي. نجوكم الموديل تاع la pierre اللي راهي ثانيك راهي tendance السنة بزاف. عندنا فيها deux modèles، عندنا deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، وعندنا trois portes coulissantes. Bon، هاي trois portes coulissantes ال prix تاعها 12,800,000، وال modèle les deux ouvrantes deux coulissantes ها هوليك 13,800,000، زوج بيبان ينفتحوا وزوج بيبان رايه، وهذه ثلاث بيبان رايه دير 12,300,000، وهذه 13,800,000. chambre ما شاء الله، la finition خاوتي ما شاء الله. اللي يحب يجوز للمحل يشوف مرحبا به. عندنا الموديل هذا في ال blanc ثاني فيه deux 75، deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، prix تاعو 13,800,000 معاه sommier coffret. بقالنا موديل واحد في ال géant نوريكم، هاوليك اللي راهو tendance ثانيك السنة. هاوليك موديل في ال géant فيه deux 85، ال prix تاعو 15,800,000 بال sommier coffret. للتواصل معنا واتساب فايبر 0656 85 85 09، فايبر واتساب، مرحبا بكم.